اشو ما صايم؟ ميمو، يوسف، تعالوا ولدي، عندي حكي وياكم، تعالوا. ها بابا، شو تريد؟ ولدي، صحت عليكم، باكر ان شاء الله رمضان واحنا لازم كلنا نصوم. انتم بعد كبرتوا، تستحقون الصيام. لازم ما تغلطون، ما تطلعون الفاظ مو حلوه. هذا الصيام واجب على الكل، والله سبحانه وتعالى يحب العبد اذا صام. اي والله بابا، انا من باكر راح اصوم، تدلل. بابا، انا احب الرمضان، هذاك الرمضان كله صمت ما فطرت. عافية ولدي، اريد باكر تصومون حتى شنو؟ الله سبحانه وتعالى يرضى عليكم ويبارك بيكم. وعندي مفاجأة لكم مثل ذيك المفاجأة، تتذكرون بالرمضان مفاجأتكم وانطيتكم هدية اللي شفته صايم؟ هالمرة يا هو اللي يصوم من عندكم ويبقى صايم إله هدية حلوة من عندي، ولا القاه ما صايم أي هدية.